السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة لذيذة جدا ومميزة جدا. هنعمل مع بعض زي ما انتم شايفين فطيرة السكر واللبن. وصفة لذيذة حقيقي بجد هتعجبكم جدا. مش بعيد دلوقتي تقوموا حالا تعملوها من كتر ما هي حلوة جدا جدا وهتعجبكم ان شاء الله. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة علشان توصلكم كل وصفاتنا. نبدأ مع بعض الفيديو. زي ما انتم شايفين هنبدأ العجين بتاعتنا. هنبدأ بثلاث مكونات. عندي هنا كوبايتين دقيق ونص معلقة صغيرة ملح، وعندي كوباية مية دافية طبعا. هبدأ اعجن المكونات دي كلها مع بعضها. هبدأ الاول في بولة كبيرة عندي، هضيف فيها الدقيق المنخول طبعا، وهضيف عليه الملح، وهبدأ اقلبهم كويس اوي مع بعض. هقلبهم كويس قوي الاول مع الملح. زي ما انتم شايفين هقلبهم بالشكل ده، وهبدأ اضيف المية بتاعتي بالتدريج. هبدأ ألم العجينة زي ما انتم شايفين. هبدأ أعجنها بإيدي. لو محتاجة منها مية هنضيف مية، لو مش محتاجة مية زي ما انتم شايفين كده مش محتاجة مية والعجينة لمت في إيدي كده ميتها ممتازة. هستمر في العجن بنفس الطريقة لحد ما تبدأ تسيب من إيدي زي ما انتم شايفين. العجينة بدأت تبقى طرية جدا وسابت من ايدي تماما. دلوقتي هخرجها من البولة وهبدأ على السطح، على اي سطح قدامي على الرخامة، هبدأ اعجنها زي ما انتم شايفين بالشكل ده. مهم جدا ان احنا نعجنها كويس قوي عشان يظهر فيها العرق وما تتقطعش معانا. العجينة بقت طرية وملساء جدا في ايدي من كتر ما انا بعجنها كويس من قبل حتى ما اسيبها ترتاح. لو تعبنا مهم جدا ان احنا نعمل الحركة دي. لو تعبنا ممكن نرتاح شوية دقيقة مثلا ونرجع نكمل تاني، لان مهم جدا الخطوة دي ان احنا نعجنها كويس اوي زي ما انتم شايفين. خلاص كده انا عجنتها بقت طرية والعرق ظاهر فيها زي ما انتم شايفين، بمطها ما بتتقطعش مني وبقت ناعمة جدا في ايدي وطرية جدا. هبدأ زي ما انتم شايفين هي خلاص جاهزة معايا. هبدأ اقطعها لكورتين، هقسمها لكورتين زي ما انتم شايفين. هلفها كويس اوي في ايدي وهغطيها واسيبها لمدة نص ساعة ترتاح. مهم جدا ان احنا نسيبها لمدة نص ساعة ترتاح. وطبعا هدهنها كويس اوي بالزيت زي ما انتم شايفين، دهنتها كويس اوي بالزيت وغطيتها وسبتها في الطبق لمدة نص ساعة ترتاح. خلاص كده انا سبتها نص ساعة. شايفين العجينة طرية ازاي في ايدي وطبعا غرقانة بالزيت. دلوقتي انا هجيب زيت وهدهن السطح اللي انا هستخدمه، هقفل عليه وهفردها زي ما انتم شايفين بتتفرد في ايدي بمنتهى السهولة من غير فردة ولا اي حاجة. وهفردها بالشكل ده زي ما انتم شايفين بتتفرد بمنتهى السهولة. خلاص زي ما انتم شايفين بدأت تبقى رقيقة جدا لدرجة ان سطح الرخامة بدأت تظهر من العجينة الفطيرة. هبدأ اشدها وامطها زي ما انتم شايفين وافردها اكتر. وهبدأ اتنيها زي ما انتم شايفين بالشكل ده. هطويها وهطوي الطرف التاني وهكذا زي ما انتم شايفين. طويت كل الاطراف بتاعتها وكده. في الاثناء دي الطاسة طبعا انا حطها على النار
دلوقتي هبدأ اشيل الفطيرة بتاعتي واحطها على الطاسة سخنة على النار زي ما انتم شايفين. هسيبها لحد ما تبدأ تاخد لون من تحت. ماما بعد كده هبدأ اول ما تاخد لون معايا هبدأ اقلبها على الجنب التاني. شايفين اخدت لون معايا، هقلبها على الجنب التاني وهسيبها لحد ما تاخد لون. طبعا في المرة دي هتاخد لون اسرع من الجنب الاول عشان طبعا الطاسة سخنة. شايفين هي كده خلاص اخدت لون جميل. هبدأ اشيل الفطيرة من على الطاسة وهجيب طاسة تانية عندي لها اطراف عالية وهبدأ اضيف فيها نص كوباية حليب زي ما انتم شايفين، وهضيف عليها معلقة سمنة وهقلب السمنة زي ما انتم شايفين لحد ما تبدأ تسيح معايا في اللبن. خلاص بدأ اللبن يغلي كده والسمنة ساحت. هنزل بالفطيرة لحد ما تبدأ تشرب كمية السوائل اللي موجودة عندي. خلاص هقلبها على الجنب التاني. كده خلاص الفطيرة بتاعتي استوت معايا زي ما انتم شايفين، بقت طرية جدا. هقطعها بمنتهى السهولة زي ما انتم شايفين. وهبدأ دلوقتي ارش عليها السكر البودرة. هوزع السكر زي ما انتم شايفين عليها. ممكن نستخدم طبعا ندهنها بالمربى او الشوكولاتة حسب ما احنا عاوزين. وزعت عليها السكر وكده الفطيرة بتاعتنا جاهزة معانا. فطيرة السكر واللبن. وصفة لذيذة جدا وسهلة جدا ومش بتاخد وقت. حقيقي وصفة لذيذة جدا ان شاء الله هتعجبكم، واتمنى تعجبوها وتجربوها وتقولوا رأيكم في التعليقات. ودي كانت وصفتنا النهارده، جربوها يا رب تعجبكم. مستنيه تعليقاتكم وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه علشان توصلكم كل وصفاتنا. ونشوفكم الفيديو الجاي.